بس الاحسن بقى من كده خالص ان انا هفضحكوا دلوقتي يا جماعه. انا بحلم باللحظه اللي هركب فيها الطياره واقعد انسى كل اللي حصل ده. يا لهوي ايه صباح الخير يا جماعه. النهارده حصل حاجتين حلوين جدا احنا منتظرينهم بقالنا كتير جدا وعايزين نشارككم معانا فيهم، وفي نفس الوقت احنا مستعجلين جدا وهتعرفوا ليه دلوقتي. عشان تاني حاجه. فاول حاجه هي ان ده على اليوتيوب وصل 100,000. عايزين نقول لكم يعني شكرا جدا من كل قلبنا على دعمكم وعلى حبكم وعلى كل حاجه جدا حلوة. جدا على كلامكم وعلى جدا. تشجيعكم. نشكر كل واحد عمل لنا لايك او كومنت او عمل لنا سبسكرايب. لو لسه ما عملش سبسكرايب يعمل سبسكرايب دلوقتي. فقلنا نشارككم اللحظه الحلوه دي ان هو جه في وقته قبل ما مش عايزه اقول. انا كده حرقت تاني حاجه ان احنا هنروح حالا يا جماعه نركب الطياره عشان نروح على ارض الوطن بعد 4 سنين. انتوا متخيلين بقى؟ احنا بقالنا 4 سنين حرفيا ما نزلناش مصر. مش عارفين هو اكتر كمان من 4 سنين. فمشتاقين جدا للعوده لارض الوطن فعلا، واكيد هنشوفكم هناك، واكيد هيحصل حاجات كتير حلوه هناك وهنصور لكم من هناك ان شاء الله فلوجات كتير. وسهر بتبص في الساعه عشان احنا مستعجلين. الساعه دلوقتي لا، ده احنا لازم نجري ويلا بينا بقى ننطلق عشان احنا متاخرين جدا. يا جماعه وصلنا المطار، وعايزه اقول لكم احنا اول مره نتاخر كده يا مروان في حياتنا. متاخرين جدا. احنا متاخرين جدا. تلت ساعه وممكن يمشوا ويسيبونا وممكن ما تشوفكوش بعد كل ده. فين يلا اجري. المهم ان فاضل اصلا قد ايه، يعني المفروض ان احنا عشان نوصل الطياره قدامنا تقريبا 10 دقائق مشي. احساسك النهارده؟ احساس شعور مختلط كده، حاجه غريبه. احساس شعور مختلط. يعني هو احساس وشعور في نفس الوقت. احساس وشعور في نفس الوقت. هو فعلا شعور مختلط، بس في نفس الوقت في فرحه وفي رهبه في نفس الوقت، لان احنا بقالنا سنين ما نزلناش ايوه مصر. بالظبط. ان شاء الله تبقى رحله حلوه. حانت لحظه الحقيقه. ولا الطياره تطلع وتسيبنا؟ انا حاسه ان احنا مش هنلحق الطياره والله العظيم. انا خايفه قوي بعد كل ده. احنا تعبنا قوي في السفريه دي عشان نظبطها، واخيرا نشوف صحابنا اصلا بعد 4 سنين يا جماعه. انتوا متخيلين بقى نشوف اهلنا واصحابنا بعد 4 سنين، فالطياره تروح علينا عشان احنا متاخرين؟ لا، والسيستم واقع وحاجات يعني جميله. انا عارف بحلم بايه؟ انا بحلم باللحظه اللي هركب فيها الطياره واقعد انسى كل اللي حصل ده. المهم ان احنا الوحيدين يا جماعه اللي عطلنا على البوردنج واحنا بنعمل بوردنج. الكمبيوتر وفضلنا واقفين مثلا بتاع ساعه تقريبا، وكانت البنت الجديده اللي لسه شغاله فما كانتش عارفه تعمل ايه. خلاص بقى احسن تشوف الفيديو. عموما يعني ثانك يو سو ماتش لو احنا وصلنا مصر. يا جماعه احنا اول ما ننزل مصر يا جماعه عايزين نعمل شغل جامد جدا، فعايزين افكار كتير جدا تقولها لنا نعملها واحنا في مصر. احنا قاعدين مده يعني مش قليله ومش كبيره، بس هتقضي ان احنا نعمل حاجات كتير. فعايزينكم بقى تنزلوا تكتبوا لنا في الكومنتات نعمل ايه واحنا قاعدين طول المده دي في مصر. فاي فكره تيجي في دماغكم انزلوا اكتبوها لنا على طول. يا لهوي سهر وقعت مني. النداء الاخير يا جماعه، الحمد لله لحقنا الطياره. الحمد لله. الحمد لله. نجري سفر. فالحمد لله هنشوفكم في مصر. زي ما انتم شايفين كده قالوا لنا نلبس الماسك، لازم. ما ينفعش ندخل من غيره. اللي معهوش ماسك يا جماعه بيروح يشتري مخصوص. يعني الله. سوري جايز واتش اوت بليز. الحمد لله ان احنا اصلا كان معانا 2 بالصدفه في الشنطه. فاضل تكه ونركب الطياره يا جماعه. خلاص على الباب. على الباب خلاص. يا جماعه احنا خلاص في الطياره الحمد لله، بس متاخرين برضو جدا. مش عارفه فين، بس مش مهم. المهم ان احنا ركبنا وجايين خلاص. احساسك ايه؟ حاسس بايه؟ مش عارف. شكرا. بس سافرت قد ايه وبقالي كام سنه بسافر، وبرضه لحد دلوقتي ليها رهبه عندي فظيعه موضوع طلعت الطياره دي. انت مرتب قوي. انت بتعمل ايه يا مروان؟ بصوا الفرق يعني. عشوائيه قوي. انا عشوائيه قوي بجد. انا لو ما رتبتهاش كده ايوه هتبقى بعشوائيه كده بجد.
احنا وصلنا ارض الوطن يا مروان. هيتم الهبوط حالا. يا جماعة أنا من خلال الفيديو ده حابة أعتذر ل3 وقفوا بره ومستنيينا من الساعة 9 ولا 8:30 لحد دلوقتي ومش راضيين يمشوا بصراحة صحابنا يعني. بس الأحسن بقى من كده خالص إن أنا هفضحكوا دلوقتي يا جماعة. ماشي. أدهم، شيرين، لا هو الصراحة بودي ما عملش حاجة فمش هجيب سيرته. الاساتذه يا جماعه عارفين ان انا جعانه انا ومروان وطالعين عينينا، والاساتذه قاعدين يبعتوا لي في فيديوهات ليهم وهم عمالين ياكلوا واحنا جعانين جوه. فيتعافى المرء باصدقائه. لا اخرج بس اخرج. واخيرا يا جماعه خرجنا وهنقابل صحابنا ال3 الاوفياء اللي قاعدين مستنينا. انا مش عارفه انتوا فين. واحده ايوه بقى عشان نجيبهم بقى. ايوه بقى اهو. هتفضلوا ورا السور كده؟ هتفضلوا ورا السور كده؟ مصر الحمد لله والشنط ضاعت وكل حاجه حلوه حصلت. واحب اقول في اخر الفيديو حاجه هم يقولوها معايا. 1 2 3 ايوه بقى يا مروان.